السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده هنعمل ايه هنا؟ ده عارفين ده ايه ده قرنبيط. طبعا ده احنا عملناه ازاي، هقول لكم دلوقتي الخلطة. هنديله تقليبة بس كده ونغطيه عشان ايه احمر. اهو بصوا بقى انا عملت ايه هنا. هنغطيه بس الاول. انا عملت هنا ايه هنا ده القرنبيط. ده القرنبيط انا سلقته وايه وهرسته بالهراسه. بصوا حتى فيه هنا عيدانه خليتها زي ما هي اهي. اهي بصوا العيدان بتاعت القرنبيط انا هرسته لما سلقته رحت عملته ايه بالهراسه. يعني انا لقيته ايه زي ما يكون ايه اتهرى مني، فبعدين قلت مش هعرف ان انا اتحكم فيه، فرحت حطاه في الطبق ورحت عاملاه بالهراسه. وكنت مجهزه للخلطه دقيق وبيض وملح وكمون وفلفل وبقدونس. رحت انا مقلباهم كلهم مع بعض، اللي عايزه احط لبن عادي او بالميه. قلبتهم كلهم مع بعض ورحت ضايفه القرنبيط عليهم ورحت هرساهم كلهم مع بعض. بس لقيتها لسه طريه كده، رحت حاطه لها شويه ايه شويه دقيق تاني. فبس بتعمليها كده، بس بتجيب المعلقه اما يطلع ده. بس انا اهي اهو فيها حتت اهي بتتحمر. بس كده انا بجيب المعلقه وبشيلها كده اهي، بفضيها في الايه في الزيت. هوريكم دلوقتي. اهو بصوا هنا ده اتحمر اهو كده. على فكره كده طريقه حلوه جدا. ولا تعملي اللي هو الزهره كده لوحديها ولا حاجه. يعني هي لسه هتتحمر شويه. هتخلص بس وارجع لحضرتك. بصي خلاص انا طلعت اهو. بصوا شكله حلو ازاي، وبعدين بيقرمش. بصي يعني مش ايه، بصي بيقرمش مش طري. بص بقى هنعمل ايه هنا كده. هناخد بالمعلقه كده اهي. بس انا لولا ماسكه التليفون انا كنت عملته زي الطعميه على الايد كده. بصي بتعمليه كده بصي بتحطيه كده بالمعلقه زي ما يطلع شكله زي ما يطلع. النهايه هيبقى حلو برضه. ولا تبهدلي الدنيا ولا حاجه، يعني مره كده ومره كده. انا برضو ساعات بعمل الارنبيط ده بالصينيه باللحمه مفرومه. بعدين تعمليه كده برضو طبق كده بجانب الاكل، يعني يبقى حلو. بصي ولا حاجه، شويه كده ونقلبه على الناحيه التانيه هيبقى زي الفل زي ما طلع شكله هنا كده. نسميه ايه ده بقى؟ نسميه كريسبي ولا ستريبس؟ لا ممكن نسميه كريسبي الارنبيط، هيبقى حلو. انت ممكن تجربوه بالطريقه دي. يعني كان بيتعمل، اصل الارنبيط ليه طرق كتيره جدا بتبقى حلوه. اي خلاص خلصنا الارنبيط اهوت. شايفين شكله كده كريسبي كده حلو. وبعدين القطع مش كبيره، قطع صغيره، ممكن بتمسكي حتى كده في الايد اهيت، مش كبيره. لو في بقى بقدونس كان خلص. ممكن ترش كده شويه على وش ساعه التقديم. اتمنى يعجبكم بالطريقه دي وتجربوه، وان شاء الله يبقى كويس معاكم. انا هسميه كريسبي الارنبيط. اتفضلوا معانا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.